Alors راني عاود جيت. اللي راهم هنا كاع يكثروا من اللي جامو يديروا القلوب ها. ولا تتصور مع الشيره، ولا توري صحابك لشي، زعما توري صحابك les photos، ولا ما على باليش كاع شي، زعما هذه رجله ولا شراك تسميها؟ ماشي رجله. قال لك اصلا كما تدير يدار. والله الا بصح ريكس كيشطح، والله الا بصح. والله الا بصح ريكس كيشطح، والله الا بصح. Mais c'est lui le premier. Bonsoir Khouya, vous appelez comment? Vous appelez Chouaib. Vous êtes très beau. Comment vous allez passer votre samedi aujourd'hui? Elle fait des années que les fleurs ont fané. Pardon? Ça fait des années que les fleurs ont fané. Vous allez passer comment votre soirée? On a passé, on a... Non, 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 attends. J'ai compris. الاخضر جوالي الجزائريه دار البيضاء. إنه يقول أن كان هناك ثلوج في المرة الماضية، ولكن المباراة ساخنة لأن الجمهور كان يعلق على وأعجبه الحال كثيرا لأن هناك. كراكم دايرين ça va، راكم ملاح. رانا في يومين بلا ما اخوتي، رانا في يومين. اليوم 3 ans بلا ما، مكاش الماء كاع. اليوم 4 mois بلا ما. يداه تعصر عسلا، يداه تعصر عسلا، ومن كفه وأصابعه شنو هذا؟ يقطر العسل. شنو هذا؟ يخرج العسل وحده كيما من الصباح هذا يقول يخرج وحده. ليش تكذب؟ قد لا يصدق الخبر إذا بلغ مسامع الناس. عسل يعصر من يد إنسان. درنا ليدينا هكا الجماعة معنا كاع لقينا يدينا قعدت يديها دكتور بالعسل. كليت انا العسل وعاودت طليت به وجهي. Dégueulasse. عسل فيه شفاء للناس. هذا ما اكتشفه عمي عامر بعدها. لم يبخل كل من قصده للحصول. 教えてお買いにアプサトゥルと共有しましたか？言わないであぞだと。私は泥棒ですか？私は怒っています。でもそう、私の本当に怒っていました。まさか。本当。一人は本当に失踪した。アブゾだと私は何も知らない。ぬり、カリウルス。私を降ろさないでください。すぐにお金く。 Oreo. O and Rio. O and O. Oreo Rio. O. Oreo. ضي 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 ضيح ضي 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 ضيح. يا كلام كلمة الحق انت تجيك مرة نقصفك نهبلك نجبد لك كاع خرايبك. يا كلام انت ياكل لا كريم. اخطيك انا في كلاش نعييك نعذبك واش تدخل في العفريت الكلاش. يا خرا شنو هذا؟ السادة المشاهدين الوضع كما فعلا إعصار بدأ يضرب شواطئ. Nice. شو تحبي تكوني؟ هيا معلمة؟ إن شاء الله جنة. هيا تريدين أن تصبحي شرطية؟ نعم. إن شاء الله. ما هي أمنيتك أنس؟ خديجة. خديجة؟ من قد خادم مهدي خادم ضارب البروتين 10 سنين. خوتي هذا عايش 5 سنين، 10 سنين حديد، 15 سنة حبس و100 سنة بروتين وياكل. خوتي اش كذا زعما. راني هنا في بليده مكريفي دوك شويه دوك يريبيراو يسقموها لي ونجي. هو خدام. شوف programme واش راهم بالك نروح. المال يروح يقاري منا يا مايباخ. السلام عليكم الحاج، واش راك لاباس؟ الطفلة كيفاش درنا؟ ضربوا ب paquet S12، يقولوا c'est réglé. نهار الخميس منا يا العرس c'est réglé، تاني كلش مريقل. الحاج انسان تاقي ربي، يصلي منا يا، طايع والديه منا يا، يروح يقول له الحاج سما يا ودي، يقول له خدام نتايا؟ يقول له تسمى راني نحوس على خدمه. ماسوري، ماسوري الحاج منايا. جوز العسكر يا الحاج، يا مجوز العسكر منا ماسوري، ياك هو ماسوري. من مجهودات رئيس الجمهورية على إرسال يعني مساعدات يعني للدول المجاورة هذه، وبالتالي نحن يعني بالتربية هذه. أيوه وسط قطع. أيوه راه رانا عايشين. خطف التفاحة وعرفوا الجاذبية، سقطت الآلاف من الجثث ولم يعرفوا الإنسانية. خربت في نفسها وطار عليها. أين تقع السودان؟ تقع السودان في الحبة تاع البنان، يحدوها شمالا جاكي شان، وجنوبا زيدان، وشرقا كريسمان، وغربا. أكد الهادي. يا ربي يا العزيز، يا ربي قدر. أكد الهادي ولد علي وزير الشباب والرياضة في تصريحات خاصة بها لا. نقول لك اخ العزيز، انا parce que انايا كنت شغل normal، parce que كان عندي واحد مشاكل ما نقدرش نحكيها للمواطن الجزائري. انا كمواطن جزائري بصح ما نقدرش نحكيها. كان عندي واحد المشاكل للاسف شديد ما نقدرش نهضر. عندك امنية بسرعة؟ اموت وانا ساجد. تموت وانت ساجد؟ يا الله. طب انت يا راضي اخوي بتصلي؟ لا. ازاي بقى؟ انا عايز حضرتك تقنعني ازاي. والخيل والبغال والحمير لتركبوها، أين البلاغة في هذا في تلك الآية؟ شو كانت الناس مفكرة حالها أنه خلق الخمير مشان ينكحوها؟ نعم، الله يقول الخيل والبغال والحمير لتركبوها، صح، لم يقل لكي تناقش. صح رمضانكم يا أيها الشعب الجزائري، الفقراء والمساكين والمهابيل والمسطولين والمعاقين، صح رمضانكم وتحيا رمضانكم إلى طول المدى. contre على اصحاب المال. اللهم فقر الاغنياء. امين. اللهم ارزقني انا يا رب. امين. I just want to say.